الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 17 من أغسطس. تتوزع التغييرات الميدانية الجديدة بين جبهات زابوروجي ودنيبرو ودوبروبيليا وخاركيف. نبدأ من جبهة أوريخيف في زابوروجي، حيث الوحدات التابعة للفرقة 42 الروسية تواصل العمل داخل المدينة والتقدم في مدينة أوريخيف، بالتزامن مع تحركات روسية لتشكيلات عسكرية روسية أخرى في اتجاهات ريبالسكي على الحدود الإدارية مع مقاطعة دنيبرو. فيما القوات التابعة للفرقة 98 من الجيش الروسي تواصل الضغط في محيط أوريخيف من الجبهة الغربية. وسط كل هذا، قوات روسية أيضا تتحرك على الحدود الإدارية لدنيبرو وزابوروجي، واستطاعت السيطرة على إحدى القرى الموجودة في المنطقة التي سنتحدث عنها. وفي جبهة دوبروبيليا، وحدات الجيش الروسي تواصل العمل بشكل مكثف واستطاعت تحقيق تقدم ميداني جديد. وفي خاركيف، المعركة لا تهدأ على الحدود الروسية الأوكرانية. الجيش الروسي يواصل توسيع رقعة السيطرة التي كان قد بدأ عملياتها منذ فترة طويلة. يبقى حين تشاهدون الفيديو هناك سؤال هام سيدور في ذهنكم: ماذا تعني هذه التحركات مجتمعة على الخريطة؟ وأي جبهة سجلت التغير الأكثر أهمية حتى صباح اليوم؟ أتمنى من حضرتكم مشاهدة الفيديو والإجابة عن السؤال، وطبعا سننتقل جبهة تلو الأخرى، لذلك حاولوا أن لا تفوتوا أي معلومة. ورجاء إن كنتم تجدون في هذه الخرائط والتحديثات اليومية قيمة حقيقية، يمكنكم دعم استمرار القناة عبر الانتساب إلى عضوية القناة أسفل شاشة الفيديو أو زر سوبر تانكس. كذلك يمكنكم مساعدتي في مشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء من هذه المعلومات. لنبدأ من مدينة أوريخيف. شنت وحدات الجيش الروسي هجوما واسعا في هذه الجهة من المدينة، تقدمت على إثره وسيطرت على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدونها هنا. جزء منها تقريبا في داخل المدينة، وجزء آخر تقريبا نحو 40% من هذه المساحة خارج المدينة في محيطها. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.75 كيلومتر بهذا الاتجاه، بامتداد 1.8 كيلومتر. كثيرون يتساءلون حول كم تسيطر القوات الروسية مع هذا التقدم داخل مدينة أوريخيف. الجيش الروسي يسيطر حتى ساعات صباح 16 من أغسطس على 18.10%. القوات الروسية تعمل بشكل كبير في المنطقة هنا، وكما تلاحظون هذا الاتجاه كان جزء منه منطقة رمادية والباقي تحت السيطرة الأوكرانية. الروس غيروا من تكتيكاتهم كما تلاحظون، يحاولون توسيع الرقعة الموجودة هنا لتصبح يمكن قول عمليات الضغط الروسية أفضل في هذا الاتجاه لإرسال الإمدادات إلى مدينة أوريخيف، خاصة في ظل الاشتباكات المستمرة في مالا توكماشكا بهذا الاتجاه، وفي اتجاه بريوبرازينكا في المنطقة الموجودة هنا، حيث لا تزال تعمل المجموعات الروسية على التقدم. الأمر الإضافي الآخر، هنا تعمل وحدات الفرقة 42 عبر الأفواج 270، الفوج 71، الفوج 70، وتشكيلات أخرى من الفوج 1251. أما في الجهة الغربية لجبهة أوريخيف فهنا تعمل وحدات الفرقة 98 من الجيش الروسي. هذه أجزاء منها كانت موجودة في محور شازيفيار، خاصة لمن كانوا يتابعون القناة منذ مدة. العمليات الروسية مستمرة باتجاه نوفو بافيفكا وباتجاه نوفو أندرييفكا، وبالتالي اليوم المشهد واضح كما تشاهدون، ضغط روسي كامل على هذه المساحة ككل. أما فيما يتعلق أيضا بجبهة زابوروجي ودنيبرو، فالوحدات الروسية في دنيبرو على الحدود الإدارية الملاصقة لزابوروجي عند هذا الخط الأزرق تمكنت من السيطرة على قرية خريستوفريفكا. الجيش الروسي تمكن من تثبيت نقاط سيطرة في كامل هذه المساحة أمامكم. كان عمق التقدم للوحدات الروسية نحو أكثر من كيلومترين وربع، وامتداد 1.79 كيلومتر. الجيش الروسي كان نشطا في المنطقة هنا منذ فترة، وكان يحاول ربط مناطق السيطرة هذه ببعضها البعض، وهذه المنطقة كانت رمادية كما تعلمون.
حاليا ما الذي يجري؟ هناك أمر هام يسعى إليه الجيش الروسي سأتحدث عنه بعد قليل. الجيش الروسي في زابوروجي هنا كما تلاحظون أيضا الحدود الإدارية لدنيبرو تمكن من توسيع السيطرة في محيط ريبالسك التي كان قد سيطر عليها بالأمس. وهنا أدعوكم دوما لمشاهدة جميع ما تقدمه القناة من فيديوهات وعدم تخطي أي معلومة. الروس تقدموا في هذه المنطقة بعمق 2.34 بامتداد 2.30 كيلومتر. العمليات لا تزال مستمرة والهدف الروسي واضح: إغلاق المنطقة الموجودة هنا على القوات الأوكرانية بشكل كبير وكامل. وهذا الأمر إن تحقق ستكون هناك يعني قوات أوكرانية موجودة ومنتشرة في هذه البلدات بعمق عشرات الكيلومترات. فهل سيحصل ذلك؟ هذا ما ينتظره الجميع، وهذا ما تحاول القوات الأوكرانية فعله عبر محاولة الضغط من هذا الاتجاه ومن هذا الاتجاه لمنع الجيش الروسي من التطويق. أي بمعنى آخر أيضا هم يضغطون على الجيش الروسي لتطويقه في هذه المنطقة. العمليات أيضا لا تزال مستمرة في هذا الاتجاه كما تلاحظون. تحركات روسية مستمرة وأيضا باتجاه تيرنوفاتي، حيث تحاول القوات الروسية الضغط باتجاه المساحة هنا والمساحة الموجودة هنا وباتجاه كوسيفيتسيفي. لذلك يبقى علينا أن نراقب المشهد وإلى أين ستؤول هذه الأمور كلها. فيما يتعلق بالعمليات باتجاه جبهة دوبروبيليا، وحدات الجيش الروسي واصلت التقدم باتجاه روبيجني. هنا الجيش الروسي ضغط على كامل هذه المساحة الموجودة أمامكم باللون الزهري، سيطر عليها بشكل كامل. نتحدث هنا عن تقدمات روسية بعمق كيلومتر وربع بامتداد 4 كيلومترات ونصف. العمليات في هذا الاتجاه ليست بالسهلة، خاصة مع تراجع الوحدات الأوكرانية في المنطقة الموجودة هنا. يحاول الجيش الروسي التحرك بشكل مكثف باتجاه زوروتيكولودياز. هذه المنطقة اليوم مع هذه البلدات والقرى المحيطة بها تحاول تشكيل خط دفاعي في هذه المساحة لمنع الجيش الروسي من التقدم والاقتراب من المنطقة الموجودة هنا. هذه المنطقة تحدثنا عنها. يبقى السؤال: هل يحاول الجيش الروسي قطع الإمدادات للوحدات الأوكرانية في هذه المنطقة القريبة مباشرة من الطريق الرئيسي؟ يحاول ربما القيام بعمليات إضافية، ضغط إضافي. هذا كله يجب مراقبته. فيما يتعلق بالمعركة داخل دوبروبيليا، وحدات الجيش الروسي لا تزال تواصل الضغط بشكل كبير، ولكن لم يكن هناك أي عملية تقدم للروس أو الأوكران في المدينة مع ساعات الصباح. لننتظر إلى أين ستؤول الأمور لاحقا. أما في جبهة خاركيف فالعمليات كانت الوحدات الروسية مستمرة على طول الحدود الروسية الأوكرانية. التقدم الروسي في محيط شونيفكا أدى إلى السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري. نتحدث هنا عن تقدم روسي بعمق كيلومتر ونصف بامتداد 2.38 كيلومتر. العمليات لا تزال مستمرة والهدف هو الضغط على كامل هذه الجهة، السيطرة على كامل هذه المنطقة، وطبعا الضغط باتجاه فيلوخفاتكا من الجهة هذه، مع عمليات من الجهة الموجودة هنا من فوديان، مع عمليات مستمرة في هذه المساحة وهذه المساحة. اليوم عمليات مكثفة تنفذها وحدات الفوج 11 دبابات مع وحدات من اللواء 34 من الجيش الروسي. أحبائي، كما تلاحظون المعارك لا تهدأ والتغطية مستمرة. لذلك أتمنى من حضرتكم دوما دعم القناة، مشاركة الفيديوهات، وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.